تالي على بن سبورة بلطيد زل القناة الخامسة المغربية برنامج المغرب في لمحة مع وليد التونسي. بكم في حلقة جديدة من برنامج المغرب في لمحة وليد التونسي، وسنقدم لكم الحلقة الثانية عبارة عن أصول القرآن الكريم بالرباط، وذلك في جامعة المغرب الدولي. وقد كانت نهاسة بداعة مال جديدة كليا بخصوص التلاوات والآذان، وهذا أمر صحيح وجيد لبعض الناس، ولكن هذا الأمر الذي يريدون الأمر، فكان هناك القرآن الكريم مفيد لبعض الناس وأنها حديثة من الله، حتى الأطفال المغاربة يريدون التلاوات من آيات الذكر الحكيم. وكذلك سوف نشاهد هذا الحلقة وذلك في العاصمة المغربية الرباط، ونحن الآن متواجدون في مسجد ياسين وليد في ولاية كادير. تصوير هذا الحلقة تتعلق بتعليم القرآن الكريم، وهكذا يكون الألعاب الأسطورية التي تتعلم منها الأطفال المغاربة ولكنه يلعبونها ولا العناصر من الأطفال، وهذا الأمر غير صحيح، وعندما تتجنب العنف والعنصرية في المدارس المغربية، وهذا الأمر غير صحيح لتجنب الظاهرة. ومن إحدى ألعاب المصارعة المغربية في ولاية كادير أبدا دافي التحقيقات لهذا العدد من برنامج المغرب في لمحة المقدم وليد التونسي يعلق بعد الأمر وكذلك علوم الشرعية، وسنتحدث مع الدكتور عبد السلام بلاجي. دكتور عبد السلام بلاجي وضح أسباب العنف المدرسي في المغرب، ولكن توجهوا بعد الأمر التي يمكن أن تكون هناك بعض المشاكل والخلافات المتكررة بين الطلاب المغاربة. سيارة الثانية الاعتداء على مواطنين مغاربة أثناء تصوير مسلسل شباب البوم بثلاثة تكسر سيارات الناس الثاء المشاجرة 4 انتقام وغاضب ضد مغاربة العالم، وهذا القرارات غير صحيحة. 5 استدراج للشباب من الفتيات المغربيات، وهذا جريمة يعاقب عليها القانون المغربي من خلال الأساليب القانونية التي يمكن أن تتعرض لإقصاء العقوبات التركية. 6 انتقامون إعلامي عراقي وممثل مصري من مذيع مغربي قاصر، وهو يتعرض للعنف والعنصرية والانتقام والتكسير لسيارته من نوع نيسان صني 2008 ستاندر مطور، لأنه ينتقم من عائلته بسبب سرقة ريموت الكنترول، ولكنه يتعرض سيارته لكسر داخل الزجاج أمامه وهو تحت تأثير الغضب والانتقام منهما. ضحية هذه المرة يدعى ياسين، ويتعرض للضرب والعنف والعنصرية والكسر وتقليد مسلسل عراقي مقرصن، وارتكبوا جريمة بدافع الانتقام والسبب برنامج القرآن الكريم الذي يقدمه المذيع التونسي وليد عافت. وقامت دارة قناة العربية هاسة تمنع برنامج القرآن بما حمل وإيقاف المذيع ولد عافت بسبب إخبار الرياضة في الصباح الباكر، وقاموا دارة القناة بإبلاغ الراب التونسي بلطية عن ملابسات قضية البرنامج الديني. وشكت دارة قناة العربية بانها باستخبار الرياضية في الصباح، وذلك الثاء قرصنة البرنامج الديني التونسي الذي يقدمه وليد عافة المتورط اليول في القرصنة القرآن بما حمل، وذلك بعد توقيفها من قبل دارة القناة. وقالت مصادر مطلعة قناة العربية قد بثت مسلسل تركي نسائي مدة لجن العربية مقرصنة تحت اسم العاشق الولهاني، وتحتوي المسلسل المقرصن على دوبلاج عربية، وذلك تم توقيف المسلسل التركي من قبل دارة قناة العربية في الجزائر. وأعلنت القناة هاست بث الأفلام الوثائقية التونسية والمغربية والجزائرية، وذلك بسبب القرصنة التي تتعرض لها القناة من قبل برنامج مقرصن، مقالب تدعى رامز نفر إندز من أجل توقيف البرنامج وحالتها التحقيقات المغربية لكشف ملابسات القرصنة لخيرة حتى الآن. وكشفت تحقيقات المغربية القناة العربية لم يتعرض للقرصنة، وبسبب بث مسلسل تركي نسائي تتعلق بعصابة مغربية تقوم بخطف طفل تركي من والدته وسلب منه 200 مليون ليرة تركية، وكشفته مخطوف وأنه لم يتعرض للقتل.
من خلال الاستعانة بتعاملي البرامج والمسلسلات التركية المقرصنة منج لكشف عن جريمة قرصنة ارتكبها الاشتراك في قناة العربية وإذاعتها بالجزائر. وأعلنت القناة هاس تبث برنامج العربية الليلة لمدة ساعتين من الساعة 10 ليلا منتصف الليل بدون مسلسل خليجي وتركيب قرصنة حتى نهاية رمضان القادم. وأعلنت القناة هاس تمنع مسلسلات محمد رمضان المتورط الثاني في القرصنة بسبب الطمع والثروات منج لفك لغز القرصنة الأخيرة التي تعرضت لها قناة العربية من قبل رامز جلال، وهو يقوم بتقديم برنامجه الجديد في العاصمة المغربية الرباط، وهذا أمر فاسد من البرنامج المتورط. حتى كانت قناة العربية قناة أسطورية تبث من تونس، وذلك الثاء تقديم نشرة الإخبار 8 مساء بسبب بث فيديوهات استوديو 2017 المسلسل العربي التي حصدت مليون دينار للجزائر. وأعلنت القناة هاس تمنع المسلسلات التركية النسائية المقرصنة المدبلجة العربية. وشاهدوا بعض الأحيان لأن قناة العربية كسبت مليون مسلسلات وبرامج ونشرات إخبارية وأفلام وثائقية تونسية ومغربية وجزائرية، وبعض الحصول على اتفاقية بين الرابط التونسي بلطي ومدير قناة العربية من أجل توقيف المسلسلات التركية المقرصنة النسائية المدبلجة العربية. وأعلنت القناة هاس تبث برامج رمضان وعيد الفطر المبارك بلا مسلسلات مقرصنة تركية، وحتى ستواصل مع بلطي لاتخاذ الإجراءات اللازمة. وفد الرابط التونسي بلطي يشاهد جريمة قرصنة برنامج رامز جلال، وذلك بسبب نهاية نشرة الإخبار المفصلة. وأعلنت قناة العربية بانها ستحرم جميع المغاربة والتونسيون والجزائريون على هذه الجرائم المتكررة المحترفية أسطورية لمدير القناة لتتمكن من معالجة القضية في ظرف وجيز، حيث تم توقيف جميع الاطراف المتورطة في القرصنة. تم تقديم همام العدالة بعد وجهت لهما تهمة القرصنة لقناة العربية وحكم عليهما بالسجن المؤبد. ولا هنا وصلنا بكم من نهاية هذه الحلقة. ترقبونا في حلقة قادمة. معكم وليد التونسي، وتحياتي من القناة الخامسة المغربية من قنوات بينه. صورة بلطيد زليل. اللقاء في الحلقة القادمة. كيف سيعمل قناة العربية على تحقيقات جرائم القرصنة؟